بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. مرحبا بكم معايا في هذا الفيديو اللي غادي نتعرفوا فيه ان شاء الله على سلالة سوسيكس. سلالة سوسيكس كما هو معروف فهي سلالة انجليزية الاصل، كتميز على العديد من الالوان من غير هاد سوسيكس ermine. كاين سوسيكس فوف، سوسيكس tricolore، كاين سوسيكس light. المهم كاينين بزاف ديال الالوان. فكيف ما كتشوفوا معايا هذا سوسيكس ermine كيتميز باللون الابيض ديالو، بحيث ان الكتاكيت راه من تيخرجوا تيكونوا بيضين حليب، ورقبه سوداء وديل اسود. من الصفات الجمالية اللي عنده عرف كبير ودلايات كبيرة ايضا. الحجم ديال الذكر فتيتراوح ما بين 4 كيلو حتى 5 كيلو، هذا بالنسبة للذكر البالغ. والانثى كيتراوح الحجم ديالها ما بين 3 كيلو ونص حتى 4 كيلو ونص. اما بالنسبة للانتاجيه ديالها في البيض فهي معروفة هذه السلالة على الانتاجية الكبيرة ديالها من البيض اذا توفرت الشروط المناسبة. فحيث ان حسب الابحاث اللي قاموا بها الناس المختصين في هذا المجال وجدوا ان نسبه البيض ديال هذه السلالة كتراوح ما بين 240 حتى 280 بيضة في السنة، وهذه راه تبارك الله كمية كبيرة مقارنة مع بعض انواع الدجاج الاخرى. والجميل ايضا هو ان حجم البيضة تيكون كبير مقارنة مع الدجاج العادي، الشيء اللي تيخليها محببة عند المربين. بالاضافة الى الطبيعة ديال المزاج ديالها الهادئة، فحيث ما فيهاش كثرة ديال الشغب ولا كثرة ديال الصداع كيف ما كنعرفوا على الدجاج البلدي او لا الدجاج الفيومي بين قوسين. هادشي اللي تيخليها محببة كيف ما سبق لي وقلت، وهي سلالة جيدة للتربية المنزلية. يعني الناس اللي كيستعملوا السطح في تربيه الدجاج ولا كذا ما يخافش منها باش تطير ولا تخلق له شي مشاكل. حاجة وحده اللي فيها هو ان الصوت ديالها مرتفع قليلا، حيث ملي كيعوق الديك او لا كتبدا الدجاجة تصيح بعد البيض او لا بعد شي صوت مرتفع، فتيكون الصوت مرتفع قليلا. اللهم بارك. كانوا هادو مشاهد ديال سلالة سوسيكس، نتمنى نكون فدتكم، واللي بغى يزيد يعرف بزاف على هاد السلالة فيخلي لنا داكشي في التعاليق ونقدروا نجاوبوه ان شاء الله. اما بالنسبة كاين عندي واحد بالنسبة لهاد الوسخ اللي غيعلقوا على بعض الاخوان، فهو ان دل فانما يدل على ان الذكر اللهم بارك داير خدمته، حيت نظرا لان فصل الشتاء هذا والارض شوية كتكون مغيسه، واخا كدير النجاره كدير كذا تيكون شوية الغيس فتيكرفش شوية. ها هو الذكر كيف ما كتشوفوا اللهم بارك راه نقي. بالنسبة للاناث راه تيكون عندهم شوية الوسخ في ظهرهم. كان هذا فيديو مختصر على سلالة سوسيكس، نتمنى تكون فدتكم وتهلاو.